جريتي؟ على المظاهرة حبيبي، بشوفك. لا لحظة لحظة، شو بك؟ أي مظاهرة؟ مظاهرة مين؟ تبع عوارض طلعت ريحتكم؟ لا يا خيي، لا لا ما بروح، خلص باي حبيبي. روح شو روح شو في عرواق، طول بالك. مع مين هودي الشباب ضد النظام؟ خي بدك من الاخر؟ انا بتظاهر مع بدنا نحاسب، ما تضيع لي وقت عمول معروف. شو في يا خيي؟ قل لي شو في؟ مين بدك تحاسب ولا؟ المسؤولين. مين بدي حاسب؟ شو بك؟ بس المسؤولين؟ شو مين؟ ما بدك تحاسب حدا تاني؟ مين يعني؟ ما فهمت عليك. ما فهمت ايه؟ لا. وليه؟ وليه مقبور متدين من عندي ب700,000 ليرة تتنقبر تتبقر، وكل ما تشوفني بتقلي بدي حاسبك بدي حاسبك. اقعد لطيلك هون ناطرك انا. يلا انقبر دفاع قبل ما تحاسب المسؤولين. حسبني حبيبي. مش نسيت. تعال هون، تعال هون.